تلبس انهي واحده في الخطوبه؟ كحلي ولا رمادي؟ انت عارفه ان انا مش هروح هنا ولا حد من العيال هيروح. ولولا ان انا ما يهونش عليا كسره قلبك وعارف ان ايهاب ملوش غيرك انت وحنان كنت قلت لك انت كمان ما تروحيش. ما اروحش فرح اخويا؟ عشان كده ما طلبتش ده، على الرغم ان المشوار كله مش على مزاجي، بس ما قلتلكيش ده وما ضغطتكيش وما قلتلكيش ما تروحيش، فلو سمحتي ما تضغطنيش كمان ان انا اروح. طيب علشان خاطري وحياة غلاوتي عندك، انت بنفسك بتقول ان هو يتيم وملوش حد غيرنا، وقفتك جنبه هتكبره قدامنا سايبه. وهتصغرني. ايه مالك متفاجئه ليه؟ مفيش حد غريب عشان نزوق قدامه الكلام هنا. انا وانتي عارفين ان ايهاب بتاع مشاكل وملطوط مخدرات وبدل المره 2. انا مش عاوز اتصدر له في حاجه ولا عايز عيالي يختلطوا بيه. يختلطوا بيه يعني ايه؟ دخلهم هو حد من الجنان؟ ماشي، كان ماشي مع ناس مش تمام، بس اهو بيحاول يظبط وبيحاول يتجوز ويشتغل. نقف جنبه بقى ولا نكسر له مقاديفه؟ شغله ده اللي انت فتحتيه له، هو عمل فيه ايه؟ وانا ما قلتلكيش حاجه على الرغم ان انا عارف ان هو مش هيسد فيه. بس انت حره، اخوكي وانت حره معاه، وانا كمان حر، انا وعيالي ندخل حياه مين ومين ما يدخلش حياتنا. بس ده اخويا. خلاص يا نهى، ما عنديش حاجه تانية اقولها في الموضوع ده، خلاص خلص. رايح ابص على زياد. ايوه يا مروان، وصلت لايه عندك؟ لما تخلص تعالى على المستشفى، عمر عايز يشوفك. مساء الخير، من فضلك شارع محمد علي فين؟ بص، هتمشي على طول هتلاقي صينيه، تدخل يمين، الصينيه اللي بعدها اسال هناك. ألف شكر. مساء الخير. مساء النور. استاذ عبد الله؟ عبد الله مين؟ مش ده بيت استاذ عبد الله السيد؟ عبد الله السيد، ده كان ساكن هنا فعلا. كان؟ كان ساكن هنا قبلي وعزله من 5 سنين. من فضلك ما تعرفش عزله فين او معاك نمرة تليفون؟ لا للاسف ما عنديش اي فكره. اي خدمه تانية؟ شكرا. انا اسف على ازعاجك.